مساء الخير عليكم, vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui, جيتكم بدي choux craquelin, حاجة جديدة sur ma chaîne, ما شفتوهاش من قبل. Donc, فيها une pâte à choux, bien sûr, classique, ou عندنا une crème mousseline goût café. ولداخل درت un caramel beurre salé, حاجة جديدة. ومن الفوق un craquelin. Inch'Allah, la recette d'aujourd'hui تعجبكم. C'est une recette simple, برك انا زدت لها حاجات من عندي فوالا باش تكون بزاف بنينه. البنه هي الصح. فوالا انا قسمت لكم حبه باش تشوفوها من الداخل. فوالا سي تري تري بون. جربوها وقولوا لي رايكم en commentaire وبعثوا لي vos retours sur mes réseaux sociaux كالعاده. Alors, نبداو la recette ensemble. بسم الله. نبداو الحاجة الأولى اللي هي كراكلان كاكاو. عندنا حاجة الأولى 50 غرام دو كاسوناد. كاسوناد هذا اللي راني نوري لكم فيه سي ان سكر بران ولا لو سكر رو كيف كيف. عندنا 42 غرام دو فارين, 8 غرام دو كاكاو et 45 غرام دو beurre. Alors, dans un récipient, ديروا le beurre مع le sucre. Voilà. Juste pour écrémer avec le mélange. حاجة خفيفة juste avec une maryse. Ça demande pas ديروا un batteur ou là vous n'êtes pas obligé كيما راكم تشوفوني. Après نزيدوا les ingrédients secs toujours tamisés كيما نقول لكم, farine et cacao. تقدروا تزيدوا هنا لا بانسيت سيل, انا نسيتها فوالا باسكو فيها كاكاو دونك مليح اون بانسيت سيل. وتزيدوا تخلطوا حتى تولي لكم اون بات. دونك هاد لو كراكلان حاجه جديده في لي شو ولا في لي باردون قلت لكم لي ماكارون في لي زيكلير ولا حاجه جديده حبيت نديرها معكم باش تتعلموها كامل. فوالا كيفاش لو ميلونج يولي. هنا جي بري دو بابي كويسون ونحط لو ميلونج كامل بور ليتالي. دوك تشوفوا لا سويت معايا, تبعوا. فوالا تنحيو كامل واش كاين في لا ماريز بروبرمون وتزيدوا واش كاين في لو ريسيبيون جوست افيك لو كوبات. فوالا. Et vous prenez un rouleau à pâtisserie كيما راني ندير انا وتفتحوها. بون vous n'êtes pas obligé ديروا ان سيركل ولا كيما جات حلوها باسكو دوك تشوفوا واش انا حنديرو. بون عندكم 3 مليمتر باردون 3 مليمتر ماكسيموم. فوالا ديروها رقيقه ما ديروهاش خشينه. هنا جي بري ان امبورط بياس وراني راح ندير هكذا كيما راكم تشوفوا سوا مع لامبورط باردون سوا كيما لي شو اللي راني رايحه نخدمهم. لازم لو ميم امبورط بياس تخدموا بها داكور باش يجي ناقص واحد. كيما راهي ديريكتومون في الكونجيلاتور مينيموم ان كاردور. داكور. دوكا نحل لا باتا شو اللي عندنا فيها 250 مليلتر دو, 100 غرام دو بور, 12 grammes de sucre cristallisé, 150 grammes de farine, les œufs عندنا 3 à 4 ونقدروا نروحوا للسانكيام possible. وعندنا هنايا كيما قلنا لو سكر قلت لكم فوالا اي لا بانسيت سيل بيان سور راهي معاهم. الوغ هنا انا شريت اون بلاك شافونت سبيسيال بور مي فيديو باش تكون فيديو رابيد باسكو هكا سي بلو رابيد كي نكون نخدم وما نقعدش نبدل في لو سيبور باش vous concentrez très très bien مع لا ريسيت. الوغ الحاجه الاولى درت لو لي, لو سكر et le beurre sur le feu. d'accord. الوغ ليتاب تاع كيفاش نطيب لا باتاشو راحت لي جو نسي با تسوبريمات بصح جو فو برومي نعاود لكم لا ريسيت باذن الله. ابري ندير لكم دي باري بريست ولا ندير لكم دي زيكلير باذن الله نعاودها لكم ان شاء الله. مي نفهمكم كيفاش درتها بيان سور. شوفوا كي درت هذاك لو ميلونج حطيت غير يغلي الغليه الاولى تنقصوا لو فو شويه وديروا لا فارين على ضربه ديريكتومون وتخلطوا تري تري بيان avec une maryse
حتى تنشفوا لو ميلانج. لازم لا بات سو ديتاش de la casserole, elle se détache من لا كاسرول. هذا هو لو سكري تاع لا بات اشو. الوغ سمحوا لي غلط في لي انغريديون، ماشي 200 مليلتر دو، ديروا نص حليب ونص ماء. دونك 125 مليلتر دو et 125 مليلتر دو لي. الوغ هنايا سمحوا لي برك نكمل هاد مازال ما نغلقش لا بارونتيز. لو كان ديروا ما وحده تجيكم خفيفه كيما اللي يديروها في تجي بات كوميرسيال. لو كان ديروا الحليب وحده تجيكم بزاف ثقيله، دونك توجور ديروا نص نص باش تجيكم سوا بيان ايكيليبري. الوغ هنا لي زو حبه بحبه. الوغ اشاك فوا تخلطوا حبه وتزيدوا تخلطوا، من بعد تزيدوا لا دوزيام. انا دات لي 4 ونص، لا سانكيام خلطتها وزدتها. هنا فوالا لو ميلونج كيفاش تعرفوا بلي وجد ولا لا بات. باردون، شوفوا لازم تسيل تري بيان، تسيل ماشي بالعقل بزاف من لو كا هذاك. وكي ديروا صباعكم هكا ما تعاودش تتغلق هذيك. سي سا، هذه هي لا باتاشو معناتها هنا راهي ناجحه 100%. نقولوا 80% باسكو ميم لا كويسون اي تري امبورطونت. دوك نفهمكم فيها. الوغ هنا جي بري ان بلاطو ودرت فيها ان بابي كويسون، وعندي اون بات اون بوش ا دوي حطيت فيها لا بات بيان سور، وراني بديت جو بوش هكذايا كيما راكم تشوفوا. بون انا درت دي سيركل من التحت بهذاك لومبورت بياس بان ستيلو، وقلبت الورقه بيان سور ما ديروش من الجهه اللي درتو فيها ستيلو، سي تو افي نورمال باش يخرجوا لكم كامل يونيفورم. فوالا. الوغ هاد لا ريسيت راني رايحه نهضر بزاف فيها باسكو فيها بزاف لي زاستوس ولازم تعرفوهم كامل، سينو لا باتاشو ما تنجح لكمش، فيها بزاف عفايس. فوالا. نكملوا لا دوزيام كونتيتي لا كونتيتي لي برات باردون حتى نكملوها. طيب شوفوا كيفاش لو بوشاج يكون. ما هضرتلكمش على لو بوشاج باش يكون ان بوشاج بروفيسيونيل. ما تعبزوش وطلعوا يدكم، دوروا يدكم باش يجي بروفيسيونيل. شوفوا فوالا اكزاكتومون كيما راكم تشوفوني تري بيان. الوغ هنا جبت لي كراكلان تاعي ونحطهم جوست فوق لي شو et directement le four. Le four يكون préchauffé. La température au début تكون شويه عاليه، après تنقصولها à 180 degrés باش يطيبوا très bien من الداخل. وتخلوهم بالكو تفتحوا لو فور، ما تفتحوش لو فور حتى يطيبوا سينو ما ينجحوا لكمش. داكور. الوغ كيما راكم تشوفوني بون هنا يفو فير تري فيت باسكو لو كراكنا يدوب رابيدمون. فوالا تكملوا كامل لا كونتيتي، كونوا شويه رابيد كيما قلت لكم. الا عاود داب لكم شتو ما قدرتوش تخدموا به، عاودوا رجعوا الكونجيلاتور جوست شويه 5 مينوت ماكسيموم يعاود يولي يجمد. فوالا très bien. هنا نروحوا لا كريم لو كراميل بور سالي باردون. عندنا 250 غرام de sucre cristallisé, 150 غرام de crème fraîche, 100 غرام de beurre, sel. Bon excusez-moi, 90 غرام de sel. Bon les ingrédients راكم رايحين تلقاوهم في لا بار دانفو كيما العاده. وليت نكتب لكم لي زانغريديون باسكو قلتوا لي بزاف كتبي لنا، دونك راني نكتبهم. الوغ الحاجه الاولى vous prenez une casserole pardon وديروا لو sucre. Alors, en 3 fois, d'accord. Bon, تقدروا ديروا هاد لا ميثود وتقدروا vous n'êtes pas obligé de ديروها en 3 fois normal. مي مليحه هاد لا ميثود تانيت. فوالا حتى يذوب كامل هذاك لو كراميل. فوالا كي تشوفوا هكذا ولا فلويد و سي بون داب كامل. هنا نروحوا نديروا لا كريم فريش. هنا نروحوا غير بالعقل كيما درت لكم ديجا لو كراميل هكذايا بلا كريم فريش ولات اون ماس كي درت الاخر. الوغ تقدروا vous pouvez éviter هذيك باش ما يولي لكمش هكذاك مالغري كو تقدر ميم كي تولي سي با ان بروبليم. كنتو شفتوا معايا لا ريسيت يعني تعاود تذوب نورمال. مي اذا خفتوا منها فوالا ديروا بشويه بشويه كيما راكم تشوفوني. الوغ فوالا ما دارتليش كامل اون ماس. فوالا هكذا باسكو على بالي راهم بزاف دي ديبيوتونت معايا في لاشين. دونك شحال من خطره يبعثوا لي في انستغرام اي تو يقولوا لي هذه كيفاش وخفنا نديروا هذه. دونك اني اشاك فوا نحوس لكم حاجات اللي نسهلها عليكم المهمه. الوغ هنا درت لو سيل
ودرت le beurre bien sûr. Alors le sel ديروا واحد 3 غرام 4 غرام maximum. لازم لو سيل في هاد لا غوسيت. الوغ هنا لو كراميل بور سالي اي بري سي بون حتى يدوب هذاك لو بور. انا طفيت لا بلاك شوفونت باسكو تبقى توجور سخونه دونك قسمه يدوب لو بور سوا فوالا. هنا سي بون لو كراميل اي بري. نروحو لا كريم موسلين. عندنا 1 demi litre de lait, 2 œufs, 100 g de sucre cristallisé, 60 g de maïzena, vanille, sel, 60 g de beurre ما حطيتهاش وبعد نفهمكم فيها. وعندنا 5 g de Nescafé. alors هذه سي اون كريم موسلين جديده ما درتهاش انا افون على فلاشين تاعي. درت لكم اون كريم موسلين فاني اللي درناها في لا تروبيزيان الا شفيتو. من اليوم درتها بنسكافيه على بها حبيت نعاودها لكم في الاعاده افاده. الوغ حاجه الاولى جي بري اون كاسرول ودرت الحليب مع لو سكر et ils سخنوا très très bien. alors dans un récipient درت les œufs, le sucre, la quantité les prête. après خلطت avec un fouet. vous n'êtes pas obligé تخدموا avec un batteur. درت j'ai pris un tamis صفيت la maïzena تبعوا معايا وخلطت تاني بالفوي مانويل. ودائما نعسو لو لي نخلطوه شويه هذاك مع لو سكر باش يذوب تري تري بيان. فوالا هنا زدت لو سيل بيان سور وزدت خلطت. ابري نديرو الحليب اللي يكون سخن ماشي لازم يغلي تقدروا تخلوه يغلي تقدروا ما تخلوهش وتحطوه بالعقل باش لي زو ما يطيبوش داكوغ. ونحطو كامل لو ميلونج في لا كاسرول كيما راكم تشوفوا ونحطوها طيب لا كريم. نزيدو النسكافيه هذاك باش يذوب مع لو لي. بون كنتو قادرين تحطوا باردون نسكافيه من الديبي انا برك نسيتها ابخي باش حطيتها. فوالا هنا لا فاني. هنا لا فاني هي نورمالمون ما نطيبوش لا فاني كيما على بالكم حتى طيب لا كريم باش نديروها. مي كوم انا لا فاني ما حاش نبازي عليها بزاف هو لو غو اللي نسحقو سي لو كافي دونك حطيتها هنا باش تعطيني غو خفيف. هنا لا كريم شوفوا لازم تغلي تري تري بيان باش تنحيوها. فوالا هنا لا كريم اي بريت شوفوها خرجت تري ليس ما كاش لي غرومو. فوالا هنا ما غطيتهاش كامل هكاك سخونه راحت ديريكتومون لو بيترين دونك تقدروا تخلوها نتوما تولي تياد شويه وتروحوا تخلطوها باش نخدموا لا كريم موسلين باسكو من الصباح وحنا نخدموا اون كريم باتيسيير داكور. دوكا رانا رايحين لا كريم موسلين. هنا بلو بيترين كيما راكم تشوفوا لو فوي خلطتها. هنا عندي لو كراميل بور سالي كي برد جلي ميكسي كيما راكم تشوفوا هكا باش يولي ترينات. هنا اشاك فوا تخلطوا شويه bien sûr il faut racler les bordures باش هذاك الباب يحبط وما يديروناش لي كرومون. الوغ هنا عندي 60 غرام دو بور نحطها بالعقل راني قسمتها اون مورسو. اشاك فوا نحطو ان مورسو نزيدو نخلطو بزاف باش نكملو لو دوزيام مورسو تروازيام ايتترا هكذا. alors ما ديروش لو بور حتى تكون لا كريم بردت كومبليتوم سينو لو بور يذوب. فوالا كيما قلت لكم جو راكل لي بوردور ونزيد نكمل لا كونتيتي اللي بقات تاع لو بور حتى تخلص. فوالا ودوكا نروحو لو مونتاج. alors voilà les choux craquelin طابو. شوفوا لا كويسون بزاف هايله خرجوا شابين ما شاء الله. ان شاء الله يخرجوا لكم كيما انا ولا ما خير. فوالا هذا لو كراميل بور سالي حطيته دون اون بوش لا كريم موسلين دون اون بوش و لو كوتو بيان سور يكون كلش قدامكم. خدموا طرافاي بروفيسيونيل كيما دائما نقول لكم باش ما تقلقوش كامل في الخدمه. الوغ هنا راني نقسم لكم حبه باش تشوفوها لداخل. شوفوا كيفاش خرجت فارغه لازم تخرج لكم هكا. كي تخرج لكم هكا عرفوا بلي لا باتاشو تاعكم ناجحه 100%. فوالا دوكا نروحوا نديروا لا كريم موسلين كافي لداخل.
Alors انا درت هاد لي غو هاد لو كافي اي لو كراميل باش يكون ان تري بون مارياج دو غو فريمون سي اكسيلون بزاف بنين. الوغ هنا درت لو كراميل لداخل كيما راكم تشوفوا باش كي نفتح الحبه هذاك لو كراميل يسيل والبنه ما نقولكمش. الوغ ليدي تاع كافي اي كراميل بور سالي سي ما ميغ لي دبرت عليا قالت لي ديري كراميل اي بور سالي. effectivement درتها خديت برايها et c'était très très bon. voilà هذه الحبه الاولى خرجت. بون لا ديكوراسيون ديروا كيما تحبوا، انا حبيت تكون هكا حاجه ريفيزيتي، حاجه مودرن جديده. فوالا نزيدو نديرو اون دوزيام حبه اون دوزيام بياس ديروا لا كريم موسلين وتزيدوا لداخل في وسطها لو كراميل بور سالي. ما تكتروش بزاف وما ديروش شويه باسكو قد ما راكم ديروا لا غوزاس هذيك تزيد تتفتح. داكور فوالا اي فوالا لي شو كراكلان كراميل بور سالي واجدين. ان شاء الله يكونوا عجبوكم وتجربوهم وتقولوا لي رايكم. سي اون ريسيت قلت لكم ناجحه 100% اي جو فو برومي نعاود لكم لا بات اشو باذن الله اون اوتر فوا ان شاء الله. الوغ هنا حبيت نقسم لكم حبه تزيدوا تشوفوها. فوالا هذاك لو كراكلان يمد الحبه تاع شو تولي كروكونت بزاف، لا بيس تولي كروكونت و لا كريم حاجه خفيفه. فوالا سي تري تري بون سي ديليسيو. شوفوا لداخل حبيت نوري لكم تري بيان باش تشوفوا كامل واش خدمنا. شوفوا لا كريم لا بات اي لو كراميل بور سالي. الوغ لا فيديو دوجوردي تخلص هنا. انا نقول لكم تهلاو في روحكم ان شاء الله لا ريسيت دوجوردي تكون عجبتكم اي نتلاقاو في دوطخ ريسيت ان شاء الله وجديد راهو جاي باذن الله. هكذا الوغ سلام.